استمتع بكل لحظة في حياتك، تراها ما تتكرر هذه الحياة لك مرة ثانية، والعمر قصير، يعني ما يستاهل انك تضيعها في مشاكل مع الناس، ولا في معارك، ولا في إشكالات مع الآخرين. حتى ولو انتصرت فيها تراك والله خسرت. فعلا صدقت. خسرت حياتك، خسرت صحتك، خسرت ضغطك النفسي، خسرت علاقاتك، الله. خسرت الحياة فعلا. اي والله. الحياة قصيرة، الرسول يقول أعمى